حير الزاق يا كريم يا الله يا الله لله. بس من كثر ما امي حبتني احس اني فقدت الثقه في نفسي. باب سهله وسهله. او تفضل وحياك الله. مشتيش اشغلك واكلمك عن خصوصياتي، بس الصراحه انا في ورطه. هذا غريمك يا أمير. خرجوني. أمير اهدا، أنت هلا من أمس. من أمس أمي ما قلت لها. اتفقنا نسرق بس مش نقتل. ما فعلت هذا أقل شيء علشان أبي، فهمت يا أمير؟ النسب يعاون يساعد، يمد يده ويجر ويبز ويرفع. أيوه هكذا. ها أنا هذا مدخل حارتي فهو في حمايتي. قل لي ادي الكيس هذا كده تعبه. أنا يحيى هذا نينجا. يا أمير ليش ما تسأل أمك؟ Thank you.
لا أبوك ولا أخوك كانوا يملكوا حاجة داخل هذا القرية، ما بيش غير كم متر ورثتهن أمك وخالتك من أبوهن. الحاج معروف الله يرحمه ما كان بيش معه غير البنات، لكن معاكم في قرية المجاورة خيرات، سيروا دوروهن. أمك المفروض كانت تخرج من القرية وتصير تدور حق جهالة عند قرية المجاورة. مش بنت معروفة الرياحني اللي تصير تدور بعد حقها، حقها يوصل لعندها هي وبناتها وعيالها، حقنا بناخذها من أي مكان حتى لو كان خلف الشمس. الأرض هذه بعيدة عليك. دلا دلا علي دلا، لا قد تنخط ولا تتهنجم. أولا نعرف من أنت ومن أبوك ومن أخوك. عارف، عارف من أنا ومن أنت بالضبط، وعارف أن حميد ما في شيء صعب عليه ولا أميري صعب عليه شيء. إيش هتكون يعني غير أنك مجاوري؟ مجاوري ما قد عرفته ولا تخيلته يوم بحياتك. دلا دلا ناهي، لا تزيدش الشحطة قوي. خلي أمك أول مرة تسدد الدين الذي على أخوك يحيى. دين يحيى بيوصلك من اليوم، إذا في معك كلام في كلامك يكون معي أنا بس. بطل تهنجم على مكالف. أما بالنسبة للأرض، تعال ما أقول لك. أنت إيش بتشوف هناك؟ ولا شيء. هذا اللي بتأخذه مننا. ها؟ يحيى صدقا ما يعوضش. أنا اشتي أعرف كل شيء عن يحيى. شي تقول لي إنك ما تعرف شيء عن يحيى؟ يعني مش هو أنت اللي كنت تلاحظه؟ أنا سأل نفسي دائما، ما هو لي فعلي يحيى في حياة من أجل يقتل؟ بس أول ما بصرتك عرفت السبب. أحيانا يكون دخول بعض الأشخاص لحياتنا مجلب للبلاء. أنا شدرة، من هو ذا أمير الذي جننتنا به؟ من هو؟ يا أخي هذا عالم أعتقد أنه والله ما أنا داري من السوق، ما فيش داعي تفلسف يا أخي. ينبيع لنا هكذا كل مرة ساعة الجن يعود بالله من الشيطان ويفركش لنا الفرحة عن بكرة أبيها، ما يصلحش. وانت ما لقيت إلا هذا يسرق معك؟ أنا عندي سؤال، ليش فلت هكذا؟
أخي أنا قلت لي إنك بتسرق على حساب أبوك، إيش حصل لأبوك؟ أيوة هذا اللي اسمه أمير من أي قرية جاء؟ أنا إيش أدري منين أدوك أنت يا وليد؟ أنت هداء ايش الذي حصل؟ كيف لو ما رجعت؟ واحنا اتفقنا اننا اجي بعدك. عبود، ايش تعرف عن عمك شفيق؟ كان على الأقل عد بعدي اللبانة قبل ما يدرقدي. مسكين عبود الأعرج ما لقى العريس يا ناس، وعكازة اللجل يخطى وانت شعكل يموت، لا ياكل اللحم او ياكل مع النشفوت يا ناس، ما قوته الا طماطيس تعتق لا يموت. وين انت؟ وين كنت؟ منين جيت؟ تعرف كنت مريع لك عند النازول، بصارتك ما جيتش رجعت اطلع. ابرد عشاء. تعرف ابوك جاي يدورك وهو ضابح. هذا دريت النبي ضابح، هو ضابح طول عمره. تعشى يعني منه ومنه. وليد! اين العالي؟ انا اشتي العالي اليوم. كذاب وصل. دريت اينو؟ اينو؟ عبود لا تنسى الذي قلت لك، وانت خطاب علي. الله يخرجنا منك يا يحيى، هو تطفي الكهرباء. يحيى! يا يحيى! من المريض اليوم؟ Thank you.
الشرك هكذا معنا وصل للفجر. خالتي لو الفجر اكتبي يا ريحانة. ها شارع فاضي ما بجوا ولا تكس. دقيقة تكس لو سمحت. لا ريحانة. طلعي شرك علينا. شكلهم هذا هم. لحقهم يا أسد. أنا أعرف مش من حق تدخل بخصوصياتك، بس يقول لك إذا صعب عليك تواجه إحياء أسأل أمك يمكن عارفة شيء عن الموضوع. أمير أنا عارف أنك زعلان عشان موضوع بيان، بس أنا غلطان، غلط بحق بيان وغيرها، كنت طايش وشي منك تسامحنا. أشيك تعرف أن أنا بلا أب ولا أم وعشت وحيد ما فيش حد يربينا، حتى لما كنت تضربنا كنت أحس أنك أخ كبير يربي أخو الصغير، وأتمنى تكون لي يا أمير أخ. شوف يا أسد، مش رجال أنك تلاحق بعد البنات وتهديهن، لأنه معك خوات، حتى لو ما كانش معك خوات معك مبادئك وأخلاقك، إذا تخليت عنهن فمعناتها هي رجل منك، لكن ما دام أنك اعترفت فمن اليوم اعتبرني أخوك اللي مستحيل يتخلى عنك. Thank you.
أنا أعرف مش من حق تدخل بخصوصياتك، بس يقول لك إذا صعب عليك تواجه إحياء أسأل أمك يمكن عارفة شيء عن الموضوع. زعلان عشان موضوع بيع، بس أنا غلطان، خلط بحق بيان وغيرها، كنت طايش، وش منك تسامحنا؟ الو نقيب، الحمد لله تفاهمت مع امير كل شيء تمام، بس ما كلمتوش ان انا قابلت يحيى وكلمته. ايوه يلا اشوفك على خير. امير الغريب هل من مجيب؟ احنا السبب ولا الزمن اصبح غريب؟ صرنا جروح للوقت واحزان السنين، هل باقي روح الكره ولا للخلاف؟ كم حلمي مات فينا ولا
أولادنا رهن الضياع وكل يوم نخسر ويجرحنا وداع أي العمر ضاع وأولادنا رهن الضياع وكل يوم نخسر ويجرحنا وداع ما بتعود الحياة حتى تعود المياه إلى مغاني النفوس قبل الربا قبل الغروس والكل نفسه تطيب مثل المحب للحبيب نفتح طريق